Hello، اليوم رح نحكي عن أصوات غامضة سجلت حول العالم وما حدا لحد هاللحظة قدر يفسرها بشكل مؤكد. الصوت اللي طلع من أعماق المحيط، The Bloop، سنة 1997. أجهزة الاستماع تحت المي سجلت صوت قوي وغريب بالمحيط الهادئ. الصوت كان عالي لدرجة سمعوه من الآلاف الكيلومترات. هل هو مخلوق بحري عملاق ولا شي تاني ما بنعرفه؟ الهمهمة اللي عم بيسمعوه ناس معينين، The Hum. بأماكن مختلفة من العالم في ناس بيسمعوا صوت همهمة مزعجة ومنخفضة، بس الغريب انه مو كل الناس بيقدروا يسمعوها. شو السر؟ لغز هاد. الصافرة اللي اجت من الفضاء. رواد الفضاء سجلوا أصوات غريبة برا الأرض كأنها صافرة أو موسيقى. يا ترى هذا مجرد ترددات طبيعية ولا إشارات من كائنات تانية؟ الأصوات اللي عم تجي من السما. في ناس كتير حول العالم سمعوا أصوات مثل البوق جاي من السما وما حدا قدر يعرف شو مصدرها. هل هي ظاهرة طبيعية ولا شي مجهول تماما؟ هاي الأصوات لساتها لغز كبير، وكل يوم العلماء عم بيحاولوا يلاقوا تفسير، بس الحقيقة لحد هلأ ما حدا بيعرف الجواب الأكيد. حبوا هيك نوع من الفيديوهات وهيك مواضيع شاركوني بالتعليقات، ولا تنسوا اللايك والاشتراك.